إن الله سبحانه وتعالى لقب هذه الأمة المحمدية، لقبكم بصفة الخير، بصفة الخير يا أيها الناس، بصفة الخير. لماذا؟ لأنكم تقومون بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذا هو الهدف، هذا هو المقصد الذي بعثتم لأجله، الذي خرجتم لأجله. من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى اصطفاكم، من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الذي هو أول كل شيء وغنيه، ومنتهى كل شيء ووليه، وكل شيء خاشع له، وكل شيء ضارع إليه، وكل شيء مستجيب له، وكل شيء قائم به. طرعت له الأصوات، وكلت دونه الصفات، وحارت دونه الأهلام. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الأمين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إنني أسألكم أسئلة عديدة. من أنتم؟ لماذا بعثتم؟ لماذا خلقتم؟ لأي هدف أخرجكم الله سبحانه وتعالى؟ إن أردتم الجواب على هذه الأسئلة فتعالوا وتدبروا في القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى يجيبكم ويجيب على هذه الأسئلة فيقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيها المسلمون، تدبروا في هذه الآية. الله سبحانه وتعالى قدم لفظ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على لفظ الإيمان، رغم أن الله سبحانه وتعالى لا يقبل أي عمل بدون الإيمان. من أجل ذلك إنه قدم لفظ الإيمان في آيات أخرى، كما قال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. ثم قال الله سبحانه وتعالى: وعملوا الصالحات. قدم لفظ الإيمان في هذه الآية على العمل الصالح. وكذلك قال: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. إن الله سبحانه وتعالى أيضا قدم لفظ الإيمان في هذه الآية: يؤمنون بالله، ثم قالوا يقيمون الصلاة. أيها الناس، ولكن الله سبحانه وتعالى قدم لفظ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في هذه الآية التي تلوتها أمامكم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله سبحانه وتعالى لقب هذه الأمة المحمدية، لقبكم بصفة الخير، بصفة الخير يا أيها الناس، بصفة الخير. لماذا؟ لأنكم تقومون بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذا هو الهدف، هذا هو المقصد الذي بعثتم لأجله، الذي خرجتم لأجله. من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى اصطفاكم، من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى أخرجكم، من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى أرسل كل نبي من الأنبياء وكل رسول من الرسل في شكل نوح وهود وصالح وشعيب، وكذلك من الرسل، وكذلك في سورة النبي صلى الله عليه وسلم. إن الله سبحانه وتعالى انتخب النبي صلى الله عليه
رسالته. إن النبي صلى الله عليه وسلم قام بهذا العمل، قام بالدعوة والتبليغ، قام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر طول الحياة، ثم فوض هذه المسؤولية إلى الصحابة، ثم فوض الصحابة هذه المسؤولية إلى من تبعهم، فقبلت هذه المسؤولية إليكم يا أيها الناس، إليكم يا أيها الناس، إليكم يا معشر الأمة المحمدية، فوضت هذه المسؤولية إليكم وإلى كل فرد منكم وإلى كل بشر منكم، فإنكم أصحاب الدعوة والتبليغ، وأنتم أصحاب الدعوة والتبليغ، ونحن نفتخر بأننا أصحاب الدعوة والتبليغ، نحن نفتخر بأننا أصحاب الدعوة والتبليغ، ولكن الدنيا كلها تتهم أصحاب الدعوة والتبليغ بالإرهاب والتطرف، ونحن نرد على هذا ردا شديدا ونقول أن أصحاب الدعوة والتبليغ فإنهم يدعون إلى الله سبحانه وتعالى، وإنهم يقومون بالأمر الذي قام به النبي صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.